مكسورة ايده، مكسورة، دير بالك. لا، ما في شيء، ما في شيء. مكسورة. يلا يلا. تعال. لا لا، عوف عيوني، عوف عيوني، بس ذب لي مي عليه. مكسورة ايده يعني خلينا. ذب لي مي، ذب لي مي على راسك. يابا، هذا وسخ بعيونه. انت بس ذب لي مي على راسك. اوكي، وياك قاعد تشوف. لا، مو هيك، صر راسه، ما لك علاقه، بس صب لي، صب لي، صب لي، صب صب صب. ولا الله. مصاب هنا بخده خطير. اوه، ايده همينه. يلا ذب ذب ذب، بس عمرك كل وجه عيون يوبا يوبا. يلا ذب ذب ذب. لازم لازم كبار شوية. ذب على راسي، ذب على راسي، ذب على راسي. والله تقول. ذب لي على راسي عشان يعوفوا. هم جاوين كم بعدين النار يشوف. واحنا شفنا رقم مشي. ذب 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 على راسي، على راسي، ذب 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 ذب. عيوني اللي بيشرب مي. هسه هسه. انطوه مي، انطوه. المي ميتة خطية مو؟ اي، مو ميتة خطية. خشمه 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 خشمه، نظف خشمه. لا. يدورون خطية. ذب ذب ذب، عشان طول. هاي من القاضي قالوا. هذا الطفل وين لقيتوه محمد ومخبر؟ جوا جوا من البارح. من جوا. من البارح خطايا لحد اليوم من الصبح بدون اكل. من طلعنا عليه؟ 3 نفر طلعنا، 6 نفرات. وهذا الجاهل البارح طلع، ما قدرنا نطلعه، واليوم طلعناه. جوا انقاذ، وهذا او هذا جدهم، هذا جدهم همين ميت، واكو عائلة جوا. النوب من 30 طلعنا 10 نفرات، واليوم الصبح جينا لقينا هذا الطفل يعيط وطلعناه من جوا انقاذ، امه ميتة بصفه، جاي نسبح بيه، جاي نسبح بيه. نظف خشمه، نظف خشمه. ذب لي مي، ذب لي مي. نظف خشمه، نظف خشمه، رقبته نظفه. كافي، مش شرب، كافي، مو زين المي عليه هواي. كافي. كافي، همين مو زين عليه محمد. كافي كافي المي، عمي حنموته. البارحة موت واحد. لا، خذ الراس. ذب ذب ذب، سبحوه سبحوه، خطير. شو منه هذا؟ رقبته اغسلها. ها بابا، ها ها ها، الضربة وينها؟ عيون يوم صار عنده. خذ بسرعة ملابس جيب له. خذ الروح جيب له ملابس، روح. لا لا، راح يجيب له. ايه. يمرنا اي شيء، جيب له اي شيء. اي هدم، اي هدم، روح خضر عيني. روح خذ عيني، اي شيء ملابس جيب له. هذا عبد الجبار من 4 1 تسمعني. سيد منازل عبد الجبار، سيد منازل عبد الجبار من 4 1، تسمعني؟ اجي. عيوني. ها بابا، ها عيني، ها. جرة تعطيه سيد منازل عبد الجبار من 4 1. لا، محارم محارم محمد، ما جاهل ما. روح طبعا فتح خطير. هذا البارحة أهله عافوه راحوا، وأمه ميتة بصفه، وهذا جده من ما 30 نفر عندك. 30 نفر هم ملتمين كلهم ببيت، ما نعرف هذا من هذا، بس خطير لقيناه بصف مري. صور من البيت، صور البيت من مشرع البيت، خاف واحد يعرفه بريد يسموه. اروح اصور البيت هذا، اخاف احد يعرفه، راح ننشر هذا الحجي وياه همين، واخاف احد يعرفه هذا البيت، يعني خليه يجي على هذا البيت هذا بصف المدرسة، مقابل المدرسة بالضبط يصير البيت. ولدكم اي واحد يعرف هذا الطفل يجي يستلموه. هذا البيت، هذا المدرسة راح اصور لكم اياها. هذه صورت كل البيت، صورت البيت كله. وهذا الحجي اللي يعرفوه يعني.